الوغ هنا سالينا مع هاد الحاله هادي الاولى اللي هو ترونسبور بيان سور على شارج دو كليون. اذا دابا غندوزو يعني الحاله الثانيه ولا الجزء الثاني من لي فري دو ترونسبور، هو مي تيكون عندنا ترونسبور على شارج de fournisseur. Ça veut dire هنا le fournisseur qui doit payer les charges ديال transport ماشي le client. C'est bien. اذا هنا لو كليون ما عنده ما يكونطابيليزي بالنسبه للترونسبور صافي، لان علاش ما بقاش على حسابه نهائيا. اذا لا كانت شي كونطابيليزاسيون غتكون غير عند الفورنيسور، لان هو اللي غيتكلف به، هو اللي غادي يخلصو. اذا هنا بحال الكليون ما بقى عنده علاقه بالترونسبور، تيولي هو تعرف غير السلعه توصل حتى لعنده ويخلص ديك السلعه، ما تيخلصش نهائيا لو ترونسبور. بيان. الوغ في هذه الحاله غنشوفوا جوج ديال الحالات، الحالات. الحالة الأولى اللي هي transport assuré par les moyens de transport du fournisseur. Alors هنا بعدك قلنا في هذه الحالة غيكون ترونسبور على شارج دو فورنيسور، سادو الفورنيسور هو اللي خصو يخلص ترونسبور، مي هنا ما غيخلص والو. علاش؟ لأن لي مويان دو ترونسبور ديالو، يعني الفورنيسور عنده لي مويان دو ترونسبور، عنده الكاميونات، عنده الرموكات، عنده لي كاميونات انسي دو سويت. سافيدير هنا بالنسبة ليه ما غيخلص والو، بحال عقلتو الحالة الأولى اللي شفنا ديال الكليون. اذا هنا ما غتكون عندنا لا كونطابيليزاسيون، ما غتكونش لا كونطابيليزاسيون. وثاني حاجه لو ترونسبور ما تيتحطش في لا فاكتور، لان لا تحط في لا فاكتور خص الكليان يخلصو، لان في لا فاكتور شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها غير لي زيليمون اللي خص الكليان يخلصهم، و بيسكو هنا الكليان ما غاديش يخلص، اذا ما خصهمش يكونوا او نيفو ديال لا فاكتور في كاع الحالات اللي غنشوفهم في هذا الكونتي هذا. بيان. الوغ هاد الحاله شنو تتسمى فرانكو دو بور. واحد العام في ليكزامان دو باساج اللي تيتحط في الاخر ديال العام حطوا لهم كيسكو سا فو دير فرانكو دو بور، شنو المعنى ديال فرانكو دو بور. الوغ لا بغيتي تقول المعنى ديال فرانكو دو بور شنو غتقول لو ترونسبور اي على شارج دو فورنيسور اي اسوري بار سي بروبر مويان. سا بيان، سا فو دير بان ترونسبور راه على شارج ديال الفورنيسور و اسوريه بلي مويان ديالو، هذا سكون ابل فرانكو دو بور. بيان. الوغ لا فونت دو مارشانديز او بيان de produits est dite franco de port. Lorsque les frais de transport sont à la charge du fournisseur, qui assure le transport par ses propres moyens. Le transport assuré par les moyens. Alors dans cette situation, les frais de transport ne figurent pas en tant que tels sur la facture, la facture et ne sont donc pas comptabilisés. وما تيتكونطابيليزاوش، لان كما قلنا حنا ديما تنكونطابيليزيو داكشي اللي كاين في لا فاكتور. وهنا في هذه الحاله قلنا بيسكو ما غيكونش في لا فاكتور واصلا ساكلار ما غيكونش في لا فاكتور، اذا ما غاديش يتكونطابيليزا. سي بيان. الوغ هذا هي الحاله الاولى اللي هو ترونسبور سكون ابل فرانكو دو بور. il y a pas de comptabilisation بالخلاصه. الوغ غندوزو الحاله الثانيه اللي عندنا توجور هنا ترونسبور على شارج دو فورنيسور. مي هنايا لو ترونسبور غيكون اسوري باغ ان تيير ترونسبورتور. سا فو دير شكون اللي غي اسوري الترونسبور؟ غي اسوري ان تيير ترونسبورتور. سي بيان. اذا في هذه الحاله شنو غيدير الفورنيسور؟ غيخلص لو تيير ترونسبورتور، ولكن ما غيحسبوش على لو كليون ديالو. لان علاش؟ لان حنا قلنا هنا ترونسبور غير على حساب الفورنيسور هو اللي غيخلصو. سي بيان. اذا هنا تتكون عندنا غير ديك ليطاب الاولى عقلتوا على اللي درناها، اما ليطاب الثانيه ما غيحسبوش هو على لو كليون ديالو. علاش؟ لان كما قلنا هنا في هذه الحاله هذه لو ترونسبور راه على شارج دو فورنيسور، اذا ما غيحسبوش على الكليون. اذا لا فاكتور اللي غيصيفطها الفورنيسور للكليون ديالو ما غيكونش فيها نهائيا لو ترونسبور. الوغ هنا توجور لو ترونسبور على شارج du fournisseur, mais elle est assurée par un tiers transporteur, ça veut dire par une société de transport. Dans cette situation, les frais de transport constituent une charge pour le fournisseur. Une charge le fournisseur, alors dans sa comptabilité, il doit passer les écritures suivantes. C'est clair? Il doit passer les écritures suivantes. Alors dans ça, pardon, ça نرى خطأ ماشي بالسي، غتكون بالاس. سي كلار. لي نون بوسيسيف ما طاسا انا هنا خصها تكون سا افيك اس. سي بيان. تصلحوها الله يرضي عليكم، هنا بلاصه السي كتبوا اس. دونك سا كونتابيليتي il doit passer les écritures suivantes. Bien.
Alors, شخص يدير هنا الفورنيسور il doit débiter عقلتو نفس l'écriture transport sur vente و état TVA récupérable sur charge. وفي الكريدي غيكون الموين دو بايمون الا كان اسبيس كاس الا كان شيك بونك ولا كان بالكريدي راه غيكون لو كونت اللي هو فورنيسور. بيان الوغ مين غيجي يصيفط لا فاكتور لو كليون ديالو ما غيحطش فيها الترونسبور لان صافي هو اللي يخلصوا لا سوسيتي دو ترونسبور وبالنسبه لو كليون ما تيتحملش نهائيا لي فري ديال ولا لي شارج ديال الترونسبور تيتحملهم غير الفورنيسور بوحديته. الوغ بور سا غنشوفوا هذا لو كا à travers un exemple. Le 22/6/2011, l'entreprise Omega envoie à son client Phi, إذا هنا Omega اللي هو الفورنيسور صيفط الكليون ديالو Phi des marchandises, les deux marchandises. Alors Omega a payé خلص en espèces خلص بالاسبيس 456 درهم TTC خصنا نردوا اور تاكس باش نعرفوا الاور تاكس من TVA à la société CTM 7e. La facture numéro 17 envoyée par CTM اللي هي هذه شفتوها فاكتور نيميرو 17. اذا هنا سي تي ام حسبت على اوميغا اللي هو الفورنيسور ديالنا اللي باغي يبيع السلعه ديالو ترونسبور ب 400 درهم ساكلار و تي في 14%. علاش 14%؟ لان هنا عندنا اون سوسيتي دو ترونسبور اذا هنا ترونسبور تيتحسب ب 14%. سي بيان و الساتيام تنعرفوا تتنقل عبر يعني الكيران ديالها. اذا في هذه الحاله هذه كار راه عليه 14%. بيان الوغ عرفنا عاوتاني كيفاش جبدنا الاور تاكس من تي تي سي. شدينا 456 اللي هي تي تي سي وقسمناها على 1 زائد لو طو في هذه الحاله اللي هي 1.14 عطاتنا 400 اور تاكس و56 درهم اللي غتبقى راه هي ديال لا تي في. سي بيان الوغ هذا الجزء الاول. سي بيان نكونطابيليزيو ياك ندوزو الجزء الثاني باش ما نخربقوش. اذا نكونطابيليزيو بعدك هاد لا فاكتور عند اوميغا اللي هو الفورنيسور ديالنا. بيان الو اوميغا غنبداو اول حاجه بلا دات. اذا في لا دات هنا عندنا لو 22/6/2011. الو كما قلنا هاد الفورنيسور خلص لا سوسيتي دو ترونسبور على واحد السلعه اللي باغي يبيعها. اذا غيكون عندنا ترونسبور سور فونت. الوغ لو كونت اللي غنستعملو اللي هو ترونسبور سور فونت. Alors bien sûr, on a une charge transport sur vente, le compte, numéro de compte, 614226. Le montant, طبيعة الحال تنسجلو ديما بالأور تاكس 400 درهم. لا تي في اللي غتكون عندنا سي سيور بأن غتكون عندنا إيتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. لأن الترونسبور سور فونت راه بالنسبة لينا سي اون شارج. ألوغ غيكون عندنا État TVA récupérable sur charge, il y a 34552. État TVA récupérable sur charge, le montant ديالها اللي هو 56 درهم. كما قلنا هنا بالنسبة لنا لو موين دو بايمون كان اون اسبيس. إذا هنا غنستعملو لو كونت اللي هو كيس لا ميم شوز باش يكون عندنا نفس لي زيكريتور. بيان الوغ كاس شحال خرجت من لا كاس؟ خرجت 456. بيان الوغ ليبيلي ديالي سي لا فاكتور نيميرو 17 numéro de compte la caisse 5161 et facture numéro 17. Alors les écritures ديالنا chez le fournisseur بالنسبه لهاد لا فاكتور اللي صيفطتها لا سوسيتي دو ترونسبور الفورنيسور ديالنا اللي هو اوميغا. اذا شجنا ترونسبور سور فونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج اي في الكريدي ان موين دو بايمون اللي هو لا كاس اللي خلصنا اون اسبيس. حاولت نغير لكم باش ما يسحب لكمش ديما راه كريدي يعني فورنيسور كليون لا. Alors faire très attention, ça dépend على الموين دو بايمون ديالنا. هنا خلصنا اون اسبيس pour ça استعملنا لو كونت اللي هو كاس. سي بيان الوغ هنا سالينا هاد لا فاكتور الاولى سجلنا عند اوميغا. الوغ اون باس ماتون بور لا دوزيام فاكتور. الوغ لا فاكتور اللي غيصيفطها هاد فورنيسور اوميغا الكليون ديالو. كما قلنا هنا لو ترونسبور على شارج دو فورنيسور سا في دير بان الكليون ما عنده حتى علاقه بالترونسبور. غيخلصوا عليه شكون؟ غيخلصوا عليه الفورنيسور ديالو. كما تلاحظوا هنا لا فاكتور اللي صيفطها الفورنيسور ديالنا اوميغا بالرغم ان خلص الترونسبور ما حسبش كاع نهائيا الترونسبور على الكليون ديالو فيه.
سي كلار. لاحظوا هنا الترونسبور ما كاينش هنا في لا فاكتور ديالنا. علاش؟ لان الترونسبور غير على شارج ديال الفورنيسور. اذا صيفط ليه المونطون بروت ديال لي مارشانديز اللي خصو يخلص. هنا عطى اون ريدكسيون ديال 5%، عطاتنا نيت كوميرسيال اي لا تي في 20%. نيت ا بايي قال لي نيت ا بايي تي تي سي دون 2 موا، من هنا شهرين عاد غادي يخلص هاد لو كليون. اذا لوبيراسيون غتمشي ا كريدي. سي بيان، لوبيراسيون ديالنا غتمشي ا كريدي. بيان، الوغ هنا غنسجلوا لي زيليمون اللي عندنا او نيفو د لا فاكتور و يا با كيما لاحظتوا ما كاينش نهائيا الحس ديال الترونسبور. سي كلار، لي فري دو ترونسبور ما كاينينش نهائيا او نيفو ديال لا فاكتور. اذا غنسجلوا لي زيكريتور ديالنا عاديين. الوغ اول حاجه غنبدا بها اللي هي الفونت دو مارشانديز. بيان سور غتكون عندنا او نيفو دو كريدي، ولكن قبل ديما نبداو بلا دات 25/6/2011. اذا هنا عندنا فونت دو مارشانديز، لو كونت ديالنا اللي هو ساد 11 فونت دو مارشانديز بشحال؟ لان هنا عندنا اون ريدكسيون كوميرسيال. قلنا لي ريدكسيون كوميرسيال كي فيغور au niveau de la facture de doigt ne se comptabilise jamais. On prend le dernier net commercial اللي هو 23750. خدينا النت كوميرسيال شفتوا اللي هو 23750. صافي سي بيان. الوغ ثاني حاجه عندنا لا تي في ا. الوغ في هذه الحاله غتكون عندنا ايتا تي في ا فاكتوري. اذا هنا غتكون عندنا ايتا تي في ا فاكتوري. علاش؟ لان الفونت بالنسبه لنا سي ان برودوي 4455. ايتا تي في ا فاكتوري اللي هي 4750. سي بيان. اي هنا بقى لنا النت ا بايي بيسكو غيتخلص من هنا شهرين، اذا غيكون ا كريدي. الوغ اون دوا ديبيتي لو كونت اللي هو كليون 3 4 2 2 1. لو كونت اللي هو كليون غنمسحو في الحال لان السميه ديال الكليون مختلفه اللي هي في. المونطون توتال اللي خصو يخلصوا لينا وغنبقى نسالو ليه اللي هو 28500. شوف لا فاكتور نيميرو ريفيرونس ديالي عندي غير لا فاكتور نيميرو 33. الوغ هادو هما لي زيكريتور اللي غيكونوا عندي عاديين. لاحظوا الترونسبور ما كاينش نهائيا. فون دو مارشانديز ايتا تي في ا فاكتوري اي بيان سور بيسكو ا كريدي. اذا غنبقاو نسالو لو كليون ديالنا اللي هو في. الوغ لا كونطابيليزاسيون شي لو كليون. الوغ لو كليون لا ميم شوز غيخلص غير لاشا ديالو ديال المارشانديز و تي في ا، هادشي اللي عنده. اما الترونسبور راه على حساب شكون؟ على حساب لو فورنيسور. اذا هنا اشا دو مارشانديز نرجع نكتب لا دات 25/6/2011. سي بيان 6 نيميرو دو كونت ديال الاشا ديالنا اللي هو 6111. المونطون ديالنا ديما تناخذوا لو ديرني نيت كوميرسيال اللي كانوا عندنا دي ريدكسيون كوميرسيال. اذا 23750 اشا دو مارشانديز. موراها لان عندنا اون شارج غتكون ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. الوغ هنا 34552 اللي هو نيميرو دو كونت ديال ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج و المونطون اللي هو 4750. بيان، شنو غنكريديتيو؟ لو موين دو بايمون. الوغ هنا بيسكو ا كريدي يعني شارين بالكريدي من عند من شارين بالكريدي من عند فورنيسور. اذا هنا غيبقى يتسنى لو فورنيسور ديالنا السميه ديالو ديال الفورنيسور سميتو اوميغا. صافي غيبقى يتسنى اوميغا شحال؟ غيبقى يتسنى 28500 درهم. 28500. الوغ لا ميم شوز ليبيلي فاكتور نيميرو 33. بيان، الوغ هادشي اللي كاين. الوغ كيما شفتوا هنايا بالنسبه لينا مي تيكون ترونسبور على شارج ديال لو فورنيسور، لو كليون تيكون نون كونسيرني بار لي فري دو ترونسبور. علاش؟ لان ما عنده حتى علاقه بهم، لان ما يخلص حتى حاجه. اذا هو خلص غير السلعه ديالو والتيفي على السلعه. هادشي اللي كاين، يا با دو ترونسبور. اذا لي زيكريتور كيما شفتوهم تيرجعوا عاديين. فوقاش هذه في الحاله كيما قلنا الا كان ترونسبور على شارج de fournisseur à la charge de fournisseur est assuré par un tiers transporteur.
الوغ بالنسبه للفورنيسور كان عنده جوج ديال لي زيكريتور. هذه الاولى فاش خلص لا سوسيتي دو ترونسبور، هو خلص سوسيتي دو ترونسبور، ولا فاكتور الثانيه اللي هي الكونستاتاسيون ديال الفونت مع لو كليون ديالو. ولكن كما قلنا هنا بيسكو ترونسبور على شارج دو فورنيسور ما غيحسب حتى حاجه على لو كليون ديالو بالنسبه للترونسبور. اما بالنسبه لو كليون وكما الحالات ديما تيكون عنده غير ايكريتور وحده، غير هنا ليكريتور ديالنا ما فيهاش ترونسبور لان راه على شارج ديال الفورنيسور، سجلنا غير لاشا والتي في ديالنا، وهنا لوبيراسيون كانت اكريدي غيبقى يتسنى لو فورنيسور اوميغا 28500.